ودي سخونة شعلة ولا سخونة. عندكم qualité نظن نقص بزاف يا عاوتاني. السلام عليكم. رانا في القبة حقنا سلعة دوكا، اللي يحب يجي خاوتي مرحبا به. ناس القبة على كل حال العشاء لازم الغاشي. اسمح لي عرب هذاك ماركة واحدة هو خويا سفيان ميلي، عليكم السلام. اخنا لي خاوتي بارطاجينا الله يرحم معاكم، بارطاجينا خدنا سلعة، بارطاجي الله خوتي. انا في القبة خوتي، الله يخليك تشوفوا كاع واش كاين سلعة خوتي. promotion في القبة انا دوكا خويا، حق سلعة دوكا خويا. Spring Fit عندكم منه ولا خلاص؟ ال polo Levi's كاينين كاع منهم. هذه فيها 11 موجود. هذا شو هذا هبل عقل. الله يحفظك يا فاتح. هذه فيها 11. سمعها واحدة برك. يحييك وحش. الله يحفظك رامي les hommes خليجي حبيبي. هو خليجي راح لبلادو خلاص. قال لك زحمة في الجزائر خليجي، قال لك زحمة في الجزائر خليجي. قال لكم قال لكم الموطور تاع الجزائر ما تكمش كيما حنايا اللي تانا في السما، قال غير قباله هو والزحمه هو كره حياته مسكين. بزاف سكي راسه في الجزائر اخو، ليش يعيش هنا بوصل؟ هو عنده pont في السما، pont في الارض تحت 30 paquets تلقى خو. صح وليدي. 11 هذه فيها 11. حبات خلاص. ديك الماء الناس الماء دخل حاجة حاجة. لا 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 مانيش تعبان يعني خلوي، والله ماني تعبان يا اخو، راني en forme يا اخو. الله يحفظك خويا محمد. لازم خاوتي بارطاجيونا، انا في القبة بارطاجيونا الله. انا في الجزائر مسكين راح لحدوه مسكر حياته مسكين خويا، راح اسمه راح tombeau des chrétiens كره حياته غير les virages ديك خطاري هذاك يا. راح المزرعة ضربته السخانه ما فيها والو، خرج غير les virages كداك راه حياته. ما بقدر يعيش في الجزائر. ها 250 الاساس طاح مع سوا سوا. كيفاش نشوفوا؟ قطع خويا، قطع خو. اصلا 30 بارك الله فيك. ثم عيطوا 300 ثم ناقص جوج حبات، يوم اوسي ناقص جوج حبات. شحال؟ 250 ولا 250. هذا هذيك خليها السلة هذيك، ارمي لهنا ديالك ناصر، خلط معاها هذيك. هذه ناصر هذه ديالنا، هذه هي غادي نحيوها باش ما يجيناش نشوف. ديك رميها مليحة غادي ترفدها شنو. اي والله المهم شفتو خارجي في المقال، المهم شفنا خارجي في الجزائر، المهم شفنا خارجي في الجزائر، المهم شفنا خارجي في الجزائر. كاين سله، كاين من الألف، ما فيش غير double XL، طاحت double XL. دوك يعرف ايه لي من ال S. كان ضايق تجيب سوس وانت ال S. نعم كاين ال S، انا ال S ولا ال M؟ فيه ال S bien sûr، فيه ال S العزيز. اي والله ارمي لي داخل ارمي جوج حبات 100 وخا خلصنا كاع في القبة ودخل دوكا خاوتي. لا لا ارمي ب sachet، ارمي ب sachet ديالك ناصر، ارمي ب sachet بلا ما تفتح، اللي يحب يفتح هو يفتح دبر راسو. طيب اللي يحبوا يفتحوا ما يفتحوا، اللي كاع مكتوبين داخل باش ما تعياش هكذا. وين حس ينقص كدا باش يقعد ثاني واقف ب sachet يحلوه اخو. انت لازم demander visa القاطع اللي مدوها لك حبيبي. شفت الخليجي هذا تاع البارح. كم عرب ماشي بالزوج خو. ياه جيب وحده كبيرة عليها باش تعرف خو غدوه خو. جيب وحده كبيرة عليها ومن بعد تشوف. صح وليدي. خويا احمد، خويا الله يسلم عليك، سلم عليه خويا، بارك فيك خويا سامر، بارك الله فيك خويا. لا ما نبيعش اقمصه، ما نبيعش اقمصة يا خويا، ان شاء الله نبيع اقمصه، ادعي لي يا خويا. هذه في الجزائر لازم اخينا يبيع اقمصه، يبيع السيوا، لك هذه خدمة محترمه، ماكشي ما لباس تقوى اخويا، تبيع لباس تقوى. كما قال لك قلت بالضحك، قالوا كي تخدم لك تاع الحفاف هذا، يحكي لهم الاخير هذاك، قال بغيت تحفف، قال لهم قاعد في الحفاف، قال لي يقول لي الحفاف، قالوا كان يقصر مع السيد، كي كان مع السيد يحفل قبله يحكي له على البالون، يحكي له هكذا، قال لهم انا غير قاعد، قال لهم انا غير قاعد في الكرسي نحق داتي واحد اخينا، قال له شتي يا شيخ ما يقعد في الواد غير حجارو، تسمى الدنيا هادي، قال له الدنيا هادي ما كان والو، قال لك يشوف لي، قال له تفكر، شي تفكر، قال له يتفكر الموت، يتفكر القبر، يتفكر الرقية، يتفكر انا اخو. كاين اخوه ما شاء الله، كاين اخوه des grands كيما يقول لك عباد لاباس بلاباس ملاح، les importateurs، les promoteurs، انا ما يبانوش برك، فاهم اخو، مناصب الله يبارك اخو. كاين اخوه بزاف les importateurs بزاف، كاين بزاف نعرف، كاين اخوه بزاف ثاني des promoteurs بزاف بزاف يا اخو، بصح ما يبانوش الله يبارك اخو. ربي يرزقنا ويرزقهم ويرزق خوتنا كاع ان شاء الله. والله غير اليوم سمعت، والله غير اليوم سمعت فيها يوسف، قالوا غير اخينا خلاص، ولا لازم خلاص لازم يحبك اخو، يحبك اخينا، عبا شنو الخدمة تاعك باينة واش تخدم اخو. امام بليغة تاع النيلون بلاستيك الضو ولا شو اخينا كيما كاع الناس خويا، يعيش خويا. واش لوجي الله يبارك، لا تقلع الدعوة يا وجي بحال ما رحنا يا اخو، راك مشغول شوية يا اخو. البارح جيت رحت زايا ما راحش، انا سنيت جيت قبل. قولوا بالسفيه هاي جاية الله يبارك خو، الله يغلب ما شاء الله، الله يبارك. لاباس خو، جبتو ولا مازال؟ جبتو؟ هضره قليله اخويا، مليح هايل يا اخو. اباك هذا خير من كبيرة، هذا فري راشيتشي يا اخو، والله غير هذا فري راشيتشي، هذا زوج كاميرات صحتك خو، عالمية مع الساعة حبيبي يا اخو. راه قال لها عرف، راه قال لي عرف، قلت شيز عرف، قلت شيز عرف، قلت شيز، قلت شيز. انتم تجار اخر الزمان. هذا راه هذا ما بلوكيش، خلي والله ما بلوكي، معليش خلي يدور شي حلقة. انا راضي عليك خويا، على بالي بلي حرقاتك، على بالي كيما على بالك تحرقهم، على بالي تحرق، على بالي بلي تتحرقك، على بالي مانيش كاع. كاين فئة هكا خوتي ما يحبش اخينا لاباس، ما يحبش خوتي، كاين فئة ماشي كاع الا من رحم ربي، اللي يقلبهم، اللي يقلبهم مرات بزاف، ما يحبش اخينا يلبس بيا، ما يحبش اخينا سوق matériel شباب، ما يحبش اخينا ياكل، مش بيك خويا، رزق ربي خويا، ادعي ربي يرزقك خويا، ادعي في صلاتك خويا، خو ادعي ربي يرزقك اخو، ادعي خويا بارك الله فيك. علاش خويا تكحل قلبك خويا، علاش؟ هذا رزق فضل الله، رزق ربي خويا، ادعي خويا، ادعي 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 خويا ربي يرزقك خويا، ادعي خويا، ادعي ربي يرزقك، ما تكحلش قلبك خويا، ادعي يا خو. هذا اخينا ما يدير والو، ما ياكلش، قالوا اخينا، قالوا شوف اخينا ياكل الله كلام، ولا ما ياكلش، لا ماشي بنادم يا هو، اخينا ما ياكلش الله كلام، ما ياكلش les esquimaux، علاش خلاص الدنيا، الدنيا هادي يا خويا تعيش بما يرضي الله خويا، تعيش طاعة الله الزوج خويا، ما تقربش الحرام، ما تقربش اخو، رمي حلك كلش، حال حال خو، خلي حالك وترتقى، رمي هنا، رمي هنا، رمي خونا، خير عز، خير خير، جوج حبات 1500 خير، ارمي غدوه كاين سلعه ديق يقول لك حكمات في الدنيا، ديق له مش واحد دير خو، علاش؟ ان شاء الله خويا ال matériel نسوقو، ديما تحبها مارس décapotable مقطع عنك مدير لك بها الله وزيد اخو، علاش؟ خلاص الدنيا يا خو، لا تحب شي سي في الوعر خويا بطوع مقطع الهروجي في l'autoroute حبيبي، هروجي طوع مفتوح بلو كرواس خويا العالمية، تسمعنا ان شاء الله خويا، صار عليك خويا، طريق تيفاز حبيبي العشية خويا، اسمع طون، اسمع طون طردك اخويا، عرب امي من اللور عرب، اسمع عرب خرج يدو هيدايا، اسمع عرب والله بليز سكيما قاعد والله العرب، عرب غير اسمع، اسقى خويا، اسقى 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 اسامة، واش قالك اسامة؟ قالك زيد تدخل الجنة باذن الله وموت. الجنة ولا غير واعرة، الجنة اخو، الجنة ولا غير ربي ثبتنا يا. الصحابة كانوا الصحابة اللي كانوا مبشرين وكانوا يسمع الجنة، يسمع النار يطيح يتغاشى خو. Bien sûr حبيبي، خسارة عليك تعوسها خو. مرحبا، كي تجي توسع غتلقى عرب. عندك كارتشيفا في الدار؟ ما عندكش كارتشيفا؟ جيب معك كارتشيفا وروح حبيبي. عرب كارتشيفا يا ربي نساعدك، لازم 100% عرب. اه وين قصدك خويا؟ كاش مشكل تجي ما عندكش كيف، ارواح مرحبا بك، ارواح كي تجي ودشرة مرحبا بك الاساس. ارواح خونا، هاي بيبي حطها هنا وشوف، ها جوج حبات، اسمح لي، جوج حبات 1500 عزيز. مرحبا بك، ارواح خويا، ارواح ارواح. يكون شحال كبيرة، خلاص ليك خلاص. اخينا يدعي ابيض قلبه رزق الموت. اخينا يدعي رزق الموت. ادعي خويا، ادعي ربي يستجيب لك، ادعي يا خويا، ادعي واش فوزيكم سلام، ادعي خويا، ادعي ربي يستجيب لك، ادعي واش فوزي لاباس مرحبا بك، ادعي يا خويا، ادعي ربي يستجيب لك خويا، ما تحمل هذوك خويا قبل ما تحسدش الناس خويا، ادعي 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 ربي يستجيب لك خويا، ادعي ادعي. قال لك ادعي المؤمن بظهر الغيب، قال لك ادعي اخوك المسلم ادعي له بظهر الغيب، يجي كدعي اخوك المسلم بظهر الغيب يجي مالك يقول لك بالمثل يا اخو، لك بالمثل، اقسم بالله يا اخو. هاد الناس بزاف حاجة ما على بالهاش. هنا في la preuve، هذا حنا تاع la preuve. زعما كي تشوفني هكا زعما نقول تلاقى معايا تصاوري، يقول لي يا ربي رزقني، يا ربي رزق اخينا، يا ربي فتح عليه، يجي ما يقول ولك بالمثل ولك بالمثل. تدير اجر باطل خويا بالدعاء تاعك خويا، ربي يستجيب لك خويا بالدعاء تاعك، تدعي اخوك المؤمن بظهر الغيب. حنا دوك شكون يدعي لخوه باذن، نحكيو صراحة خوتنا، حنا دوك شكون يدعي لخوه يا خو بظهر الغيب؟ الا من رحم ربي. حنا كاع نتمناو زوال نعم لخوتنا، الا من رحم ربي. يا شكون يدعي لخوته بظهر الغيب يقول يا ربي فتح عليه، يا ربي يرزقه، يا ربي؟ تلقاه صاحبه يدور معاه ويتغزل منه، قلبه يتقطع كي يشوف صاحبه بخير عليه كدا، وراه معاه في كروسه وحده والحقد مقلبو ما يبينلوش، راه حاسدو قلبه مقلبو، راه حاسدو تبعو بقلبه، يدور معاه كل يوم صاحبه، ما دراك واحد براني يدعي له. الا من رحم ربي. كاين ناس ما شاء الله. نار صح. أسامة عثمان بن عفان إذا كان يمول الفتوح الإسلامية من مالها. عثمان بن عفان كان تاجر عثمان بن عفان خويا أسامة كان تاجر ذكي. عثمان بن عفان هو كان يافي تاجر عثمان بن عفان يا خو. كان قريت على كاش كان يتاجر يا عثمان بن عفان، بارك الله فيك خو. انا كنت نوقف على التجارة، كان يوقف على الرزق تاعو، ما كانش كان يجيب سلعه اللي كانت حابسه ما يجيبهاش يبيعها، ما يجيب السلعة القالب، ما يجيبش. عثمان بن عفان كان تاجر الله يبارك خو، كانت ما عطيتلو في تجارة، ما عطيتلو في تجارة خويا. ونوليو كلش خو، نوليو كاع، نوليو كلش ربي سبحانه ما اشترى مقفازه. خونا العزيز حوس انا اللي طيب، شوف طيبون هاوليك الان، ها هذا في الفال حل، شو هذا في الجبل حلو، حل حل خو، حل بزاف شباب حلو، شوف تاع صيف هاي خو. ها واش راك القماش تاعو، واش راك خو؟ زوج حبات 1500. حوس خونا، حوس من ناحية في دار حبيبي. شوف هنا ناطح، شوف هنا هذا M، شوف هذا M، حوس هنا، شوف هذا S، شنو تلقى la taille تماك. حوس خويا العزيز، انت تبيع الحوايج ماشي انا bien sûr نبيع الحوايج، انا ماشي داعيه حاجة باينة، ماشي داعيه، انا ماشي دعوت شي داعيه. قال من يريد الله به خير يفقهه في الدين يا خو. انا مادام ربي سبحانه ما فقنيش في الدين تاعي ما فيهاش خير. هاوليك الكحل تاع يا خو، الكحل تاعو ثاني شباب، هذا bleu nuit هذا بزاف شباب يا خو، هذا قوة يا خو. مادام ربي هذاك 150 ولي من هذيك شحال شباب هذا حلو. شوف خويا العزيز هيك عالمية عليك السلعة اخويا. واش راك القماش طيبون صراحة اخو، والسومه l'affaire حبيبي، هذا القماش كبير السومه هذه. قلت لك انا مادام ربي سبحانه ما فقنيش في الدين تاعي ما فيهاش خير يا خو. من يريد الله به خير يفقهه في الدين، ربي سيوفقه فيه. حنا مازال ماناش نطلبوا العلم الشرعي ما كان والو، ربي يثبتنا وربي يهدينا يا خو. تعاود شي يكون داعيه يا خو ان شاء الله، ربي يثبتنا وربي يهدينا وربي يحفظنا مشايخنا اهل السنة والجماعة، ويحفظنا الشيخ فركوس حفظه الله ورعاه، نحسبه كذلك عالم الجزائر الشيخ فركوس حفظه الله ورعاه، ويحفظنا المشايخ السلفية في الجزائر خويا، ويحفظنا اللي ماتوا ولا معايشين، ويحفظنا الشيخ فركوس جوهرة الجزائر، ويحفظنا الشيخ نور الدين يطو، الشيخ فركوس حفظه الله عالم من علماء عالم الجزائر، مزكي من كبار العلماء في السعودية. الشيخ سليمان رحيه مزكي من كبار العلماء، ربي يحفظه حفظه الله ورعاه، عالمنا الشيخ فركوس حفظه الله ورعاه، ربي يطول في عمره ان شاء الله وينقص في عمر الاعراب يا الله يحفظك خويا العزيز حنافي، امين ما شاء الله، ربي يبارك فيك اخينا طيب الرحمن، الله يحفظك ويوفقك. ناس القبة منين جا اخينا تلبسوا معايا الحمد لله، كان يخبط لكم قال هادي واحد العزيز تخلصوا 150 كوبين زوج يا اخي صحاب، واحد normal خو، صحابي 75 كي يدي واحد صاحبك تقسموه. الله فاه شحال la taille تاعك خو؟ M. دوك تلاقيت مع M هنا بزاف، تلاقيت مع M. اسمع، عالمية العام بال iPhone rouge. تاع فيديو تاعنا. هذا العام الدوس في la fac دنيا دنيا يا هو. اسمع، دوك غير طلع في ال cours ونكون كنت نعيط لك، واش روجي؟ ها لوي. غير طلع في ال cours عيط لي، قول لي اخي راني في ال cours، غير عيط لي نبدا نعيط لك. تعرف بكري، تعرف بكري هذه كي قالت غير عطيه، نقول نطلع، نقول له غير طلع في ال car، قول له عيط لي يعني في ال car يا خو. جبت التليفون تهضر به يا خو. واحد ايامات يا خو، اقسم بالله يا خو، الله غير ايامات يا خو. هذيك القطري مسكين كان راح يجي بوزيد، ديتو للجزائر، كان راح القطري تاع البارح هذاك حصل في circulation، قال عندكم بزاف les virages، ما قدرش خو. في القطر غير يتوني غير في السما يهبط، ما قدرش، ما قدر حياك راح يادو في الجزائر يا خو. حكوا هذيك circulation تاع بن، حكوا هذيك circulation تاع بن، هذيك circulation تاع بن عكنون، TFC تاع بن عكنون، كبر فيها مسكين، هبل يا خو. ماشي قال لي خصني نعيش انا، لا لا، حنا الجزائر نقدروا نعيشوا فيها غير les Algériens يا خو. حنا نقدروا نعيشوا فيها بلادنا، بلادنا، بارك الله فيك. كاين grande taille، روح تلبس خويا، هم طيبون في القبه، فانا في la Proval خويا، رانا في la Proval خويا، هم طيبون من لها من قبل. دوكا في القبة معروف هذا الوقت خاوتي ما كاش غاشي، parce que يجيو كاع العشيه. قبه معروفة صباح، قبه معروفة صباح وعشيه، صباح ما فارغه، قبه معروفة العشيه، عشية قبه، العشية démarrer خدمة فيها، العشية démarrer خويا. الله يحفظك محمد، جيت قسنطينه محمد قبه شي تريكوت ما شاء الله. يحفظك موحى، ربي يحفظك، مرحبا بك. جاي من قسنطينه وشرا. الله يفتح حمودي جرعة سعاده. خسارة عليك، اسمع خويا نتايا اخي، نفتح حانوت في تيبازا ان شاء الله، تيبازا. الله يفتح حمودي جرعه، الله يحفظك. تيبازا jaune secteur ندور فيها بزاف تيبازا يا. نحيي سيدي راشد، حومه غير تيبازا، الحومه خويا، والله غير الحومه تيبازا، secteur ندور فيها sans pitié تيبازا يا، نعرفها مليح انا. ما شاء الله كاع يشتيني راه وين ما نمشي تيبازا، والله كاع يعيطوا لي، كاع يجيبني من ديك سيدي راشد، كاع وين نروح وين نمشي، والله في سيدي راشد وين نمشي كاع جوني في حومتي تما، اقسم بالله يا وين نمشي كاع يعيطوا لي اخي انه ما عندهم، سلم عليهم. والله غير وين نمشي يا اخو، والله غير وين نمشي عقلوني كاع، ça fait plaisir الحمد لله يا اخو، في الليل في النهار، الحمد لله يا اخو، الحمد لله يا ربي يا الله، الحمد لله يا ربي، هذا من فضل ربي، انا ما كان والو. افتح انا محل في الدوحه، رانا ان شاء الله نحل لكم محل في الدوحة ان شاء الله. هاد السمانه قاعد قطري السمانه نجيبها قطري صراحه، واحد السمانه الجاية هذيك قطري، السمانه الجاية قول حيدير فيديو شنو السمانه الجاية قطري هذاك. في قطر. هنا في الجزائر واحد بلاصة شابه راح يديها كاع ان شاء الله. يقول لهم ما بلاصة هذه يديكم مكان الترفيه ان شاء الله في الجزائر يا وايد وايد حلو مكان. خويا ترقبوا فيديو عالمي السمانه الجاية تاع القطري. ترقبوا فيديو عالمي تاع القطري السمانه الجاية خاوتي. ترقبوا live عالمي تاع القطري السمانه الجاية خاوتي. فيديو لكم قطري وايد وايد حلو. هاك واحد ما كان حيديها كاع قطري هذاك، حق واحد بلاصة حيديها كاع. يجيب لهم ابل ويجيب لهم غنم راح يطلع لكم قطري. ترقبوا live تاع قطري خلي السمانه الجاية خو، ترقبوا تموتوا تموتوا بالضحك السمانه الجاية. انا قصروا مع خوتنا، نضحكوا مع خوتنا بقى. وغادي يقولوا باش يكتبوا لي بزاف اللي بلوكيتهم، شبيك شبعه جديدة مخلوع ودراهم بدو شبيك. انا نقصر مع خوتنا اللي يكتب لك شبعت دراهم، انا نقصروا مع خوتنا نضحكوا نقصروا. كاين بصح هذوك بعدا نبلوكيهم، طيح زعما طايح joueur عميق، دا page تاعي والله ما يقعد ياخذ زعما عميقين، طيح زعما joueur، زعما طيح زعما joueur dentiste، حاجة خشينه، طبيب يا قلم page تاعي. قعدوا غير حنا في حنا، قعدوا غير طبقه كاع، قعدوا غير حنا في حنا ياه. طيح زعما عميق زعما والله غير ما تقعد في ال page تاعي، والله غنحاربكم بالواحد يا خو. قعدوا حنا في حنا خويا، قعدوا حنا في حنا طيبون بوبي قصيريين، احياء خاوتنا عباد المحترمين اللي مرفه في قلبو شبعان في راسو. انا pour moi الناس اللي لاباس بهم كاع تلقاهم شبعانين في راسهم، اللي كبر في الخير والله غتلقاه شبعان في راسو يا خو. ما joueur طايح joueur عميق هو مسكين يا خو. على بالي يا خو، على بالي يا، على بالي يا. انا page تاعي راسي طير بعد جوج خويا، الله يحفظك مراد، الله يحفظك. ما يخرجش حبات 1500 يا خو. زيد خونا، زيد خير، زيد فات خو. ادي كاين XL، خسارة عليك العزيز. XL دوك جبد لك. ادي يا خو l'affaire سوما l'affaire. XL ليك ماشي ليك، لا لا. XL تلبس نتايا. تلبس XL طيب، ما تلبس L انت حبيبي، شبيك خو؟ L جاني صغير انا نقول لك، والله. تحب تلبسو عريض واقيلا. over over. غير طيبون والله غادي غير طيبون الراقي الجزائري، الله يحفظك خويا حمزة. يا واش نديرو بهم في عميقين، طايح joueur خشين بطاطا مغليه ويقول يا اخي وانت طايح شبيك. انا حنا انا بحوجة فيديو تاع البارح نقصر الله، نقصر باش نضحك خاوتي باك، هذا ما كان. تاع l'auto تاعك تما. نشكركم اهل الجزائر. انا قاعد نضحك على روحي، اقسم. شوف اللي انا قاعد نضحك على الفيديو ديالي، اقسم بالله في الليل انا قاعد نضحك على الفيديو ديالو. هذيك دابا تاكيك في l'auto، مرحبا بالاشقاء العرب. شتا نشكر اهل الجزائر، وايد وايد حلوين. وين زين؟ هذيك 150، كاع 150. هذا من اللي ملها. نجيب لكم الابل خوتي، نجيب لكم حليب الناقة XL طيبون عرب. انا نجيب لك حليب الناقه، حليب الناقه، شربوا عرب. نحي الدوخه، نحي الراس، نحي. XL، لقيت حبه XL، اصبر. هذاك هو، هذيك هي لقيتها. زيد حوس لك، زيد لك خو. صايب بزاف. بزاف، جيت بزاف. شحال ديت؟ ستة؟ هادي خمسة. بصحتك، البس خويا البس. حمزة صار عليك، وايد وايد حلو خويا. هادي ما نجيب لكم الناقات خوتي، عندما تعيدوا كاع هنا. صح نجيب، بصح هذيك الشماخ هذا بسويفت تقتني ما لبست. شكون بسويفت يا ما يجر موالي، خصني غير عكازه في يدي. ما لبست. زعما بسويفت، تقول لي سوقو، والله ما سوقو بسويفت، ما لبست بدك شماخ بسويفت. ما جر موالي، الروج لبسه يعني ما نسوق بها، الروج لبسه ما نحشمش بها يا. بصح بسويفت والله ما نلبسو يا، وتبت لي دراهم يا. وشنو هادوما؟ وشنو؟ هذوما les t-shirts يا سبول ولا؟ هذا كان prix fixe يا خو والله. ايه ليش لاباس؟ نعم. quantité زعما. شحال؟ 10 حبات ولا 10 حبات تدي شحال؟ دي حتى هكا بين 50 حبه ولا. لكن الحكاية هذا 10,000 الحبه، ماشي بصح حاجة قليله لا سيف. هكا حتى انا حاب نعقب بهم الوقت في عنابه بركة. خلاص، شوش تدي ساعه، شوف ساعه، شوش تدي ساعه. نجي عند خويا. كاش ما شوش تدي ساعه حلوش. زعما تقول لي زعما بسويت نلبس الشباك تبع بالسويف، والله ما نلبسها. نحس روحي هو ما تقصدي غير عكازه في يدي. براش براش يخرج عليك يا اخي. علاش البارح رعطيت بالرونج نسوقو؟ دور بها هذيك. ايه، بالرونج نسوقو، بصح بالسويف لا تخدم لي دراهم خاوتي. بقى لك على بصحتكم. تقول لي بسويف سوقو، والله ما نلبسو بالسويف ديالها. برا ما كانش كاع اللي قادرك يا خو، لا باك تمز على la police، يقول لي الله يبارك الله يبارك. ما عرفوني. كان واحد يعني عرفني حبس له، وتاع تاع بني مسوس حبس لهم barrage، جاو عندي عرفوني، وتاع واحد ما عرفونيش يا خو. بال fourgon سوقو يا خو، زعما بال fourgon كله في الشماغ والبارا السيارة. واش كلام كباش، كلام كباش. والله ما سوقو، حتى ما سوقوش. إيه. زيد. هادو زوج 150 ولا. l'affaire هادو على النبي، هادو ديال l'affaire هادو، l'affaire زوج 150,000. جوج بهذا الصيف، عيد كبير عيد صغير، جيب عندك القطر. ان شاء الله، والله درت فيزا بطلت. جماعة قطر ان شاء الله. او جاي جديد. جي قطر ان شاء الله، وايد وايد حلوة قطر، وايد حلوة قطر. درتها الفيزا 5 جوات موتي درك. عندك معايا قطر ان شاء الله. والله نروحوا معنا. نديروا نحلوا محل تما في قطر ان شاء الله. والله نروحوا. ان شاء الله عندك القطر ان شاء الله. ان شاء الله، رحت لفرنسا ما عجبتنيش، نروح عند عندك القطر، كان واحد خليجي هذا اسمه، يجي واحد خليجي وجي عندي واحد خليجي. والله نروحوا. اسمه ديك نروحوا انا وياه، هذه غير كفو كفو. عندك معايا قطر خلاص، هاك رابح حبابي خلاص. ناس عنابه نحبهم بزاف ها. ناس عنابه خويا حبالوزي، ناس عنابه والله غنحبكم ها. ماشي في وجهك ها. عندكم هضراتكم تعجبني بزاف، حلوة يا مراد. صافي مراد كيش تطلع لي moral خويا، ارواح خويا، انا شفيت عليه مراد خلاص، يجي خويا خلاص. كي راك مع مراد خلاص، laissez pas laissez خلاص. الله يربح الله يربح خويا، مع مراد عالمية خلاص. مرحبا بكم، بصحتك خو، بصحتكم يا بصحتك خو، بصحتك، بارك الله فيك خويا. مع مراد العالمية عندنا قطر خويا، نضربهم محل في قطر خويا، غير les promotions في قطر وايد وايد حلو غير قطريين يحبسوا اللبسه. هذيك يحبسوا كاع، حبسوا خلاص، ضربوا غير اصلا في قطر يلبسوا غير Primark خلاص، هبلكم طاكيني خلاص. قطري خويا ها مدكم كاع look. شحال يا خو؟ شحال طيب؟ شو قالوا XL؟ كاين XL، كاين. كاين يا خويا، حوس حوس يا خو، شوف. ايه كاين، جيب ال X يا خو، حوس. انا هاي لاطي، انا جي عليك، شو نجيب مكتوبة لاطي في sachet. اخي انا والقنطه حناشي حبيبي، الله يحفظك خو. اخينا، وكل الشعب كاع يلبس معانا اخو، XL XL XL. طيب حوس حوس، انا ما يدك. طيب عم في القصعه، عم في القصعه باش هاي حبه XL، باش تطيح البركه. هاك XL. انا شريتها عندي خو. دي تخو هذا تاع الله صار. هاك XL، هاك orange خويا، تاكلوا بدي باندا مليح مول المغرب هذا، هاي مول المغرب، بصح مول المغرب جيبها. jet ski قال تما بلا موتور خويا في الشط، انا 100 روجي jet ski بلا موتور بقالي تما، قال لي غير فوق رميله jet ski هذا، jet ski بلا موتور، قال لي غير فوق رميله، قال لي غير فوق الشط. ما يجي عرب يجي جايب شي ما عرب جاي مع عود وجاي عرب بالعود خويا، الله الله. ما تجي عرب فارس الاحلام يمشي غير في الشط يا. هاي حبه X، هاي حبه X، هاي حبه X، هذه حبه X، هذه صار عليك خويا. هاي double X، هاي X والله. عنابي والاخرى عنابي، يعطيك الصحه، مرحبا بك عنابي، بارك الله فيك. لا مرحبا بك خويا. هاي XL واحدة اخرى خويا العزيز، ها XL، XL واحد اخر، او XL واحد اخر. ادي طيب وندي هادي جو يا خو دوكا الصيف يا صاحبي، يا خو دوكا الصيف، دوكا الصيف، دوكا الصيف les couleurs خو، عاد ربك خو. هذا شبه هذا ان شاء الله يكون هو XL يا خو. يجي اعرف فوق العز جاي من ها، هاو حبه XL. يجي عرب بالصباط تاع العواد، كاسكادي ال cycliste من تحت هذيك تاع العواد، شابونه هذيك، يجي عرب شابونه هذيك خويا، الله الله خو. عربي عربي تديها، عربي عربي يديرها رمود، عرف البحر اخو. جيبوا له poney صغير هذاك، عرف جيبوا له poney صغير يا اخو باش يتصوروا مع دراري، تعرف يخلص عليهم فهم تصويره. عرف في البحر ولا فيك هاي حبه XL واعلى ثاني، اروح بيبيك حلب البيض، اروح هادي خو. ها اضرب طيبون، اضرب خويا، اضرب اضرب عند اخينا، صار عليه خويا ناكل كاع دراهم طيبون. المهم خوتي اخي انا جيت 3 jours تاع العيد لقيتك مبلع من تيندوف، الله غير يا راشد اسمح لنا يا خو الناس تيندوف، نحييكم بزاف بزاف يا خو. جاك شباب هذا حبيبي تاع كل يوم يا خو، تاع كل يوم، تاع sport، تاع بحر، تاع حومه. وين تحطو يجي؟ وين تحطي قدام، وين تحطو يجي يا خو. صح قوة l'affaire يا خو، حبات 150 ألف. المهم خوتي مرحبا بكم في 5 محلات original شي اخينا، رانا في حانوت تاع القبة. ارواح تلبس خويا les polos 1500. قاضي قبه معروف بلي في الصباح ما كانش خدمة ناقصه شوية، الخدمة في الصباح خدمة تكون ناقصه، غاشي ناقص شوية، بس الحمد لله انا يقزوني غاشي الحمد لله. كان حبيبات خزونا خاوتنا، خوتي مرحبا بكم. غدوه ان شاء الله عندنا promotion واحدة اخرى، نحبكم كاع في الله خوتي، شرفونا. دوك تلاقاو في الله في بليده خوتي، دوك نتلاقاو السلعة ديك تدخل لبليده، ترقبونا في live في بليده ان شاء الله. ونهار السبت خوتي ان شاء الله راهي داخله طاكيني جديدة. نحبكم في الله خوتي رجاله، نحبكم بزاف خوتي، نموت عليكم. السلام عليكم.